حيل صار لي شقد ما حاكي على ذولي. طبعا ما اقدر اقول اسمهم، لان بس اقول اسمهم ينحظر الفيديو. تعالوا خلينا نشوف هذا الفيديو وانتم راح تعرفون هذا من يا نوعيه. وعذرهم انت يغارون، انا اسوى 10 نسوان. بس ابو الخوة، اعرف بيك انصدمت، بس هذا ترى ولد مو بنية، بس حبيت اوضح لك لان انت شفت طواطات عبالك ذاك، لا ولد. وتعال تعال، شنو اسوى 10 نسوان؟ لك بابا انت رجال، ولو ان البنات هسه صارن ارجل من عندك. كلها تغار مني. ايش خبصتنا كلها تغار من عندك؟ من انت؟ ما تقول لي من انت؟ منو انت الخاطر النجف؟ منو انت؟ منو انت؟ منو انت؟ ما نعرفك، ما نعرفك، ما حد ما يعرفك، ما حد ما يعرفك. منو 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 انت؟ منو؟ كلها تغار مني. اكيد انتم انتبهتوا على شغله من بدايه الفيديو، بس هسه راح احكيها، اللي هي صوت مطبق من البارحه لان مريض ومالي خلق. والله جريئة، يشهد الله ان وبعدين قوية. لا صدق، عوفوا صوتي، بس شو كبار، شنو السالفة؟ اعتقد يشرب مانع حمل، لان مانع حمل شو اسمه يكبر ذني. شباب، لا حد يشرب مانع حمل، ترى يصير مثل الاخوت. بعد شو تريد؟ معلومة وجدتك ببلاش، مانع حمل يسويك خوش زلمة، وقول اهواك ما يعطينا معلومات، بعد شو تريد؟ قناتي توعوية 100%. يا رب صبحنا وربحنا وبين عبادك ما تفضحنا، ارزقنا يا رب. شنو الدافع اللي يخلي الجهال بعمر 8 سنين او 6 سنين يهز؟ تعالوا خلينا نشوف هذا الفيديو. بلك الله ويحل محبوبي لي، خلي حبيبي بين ايدي، بلك الله ويحل محبوبي. ما شاء الله، انت ومستقبلك بالنوادي، بس هاي الوظيفة راح تصير عندك احسن من الموظف، لان يوميتك راح تصير خمس ورقات. قول لا. لا كأنك ما مصدق، تعال خلينا ناخذ نبذة. انت ايش قد تاخذين باليوم؟ لا يقل عن خمس ورقات. يوميا خمس ورقات؟ أنا بالنسبة لهم فنانة، في إلي حضور. تعالوا خلينا نشوف الفن بعين امه. Oh shit، oh shit، my God. ما شاء الله ما شاء الله، الفن بعين امه. هم زين ما طبيت فنون جميلة وصرت فنان حالي حال الاخت، هم زين من الاول متوسط وبطلت. كفو كفو كفو. الحمد لله والشكر، الحمد لله، نعمة لا يعرفها الا القليلون. ودي اصدقك، بس قوية قوية. سليمان ما تعرفتي. شنو؟ منو؟ حسام منو؟ ها، شنو؟ منو؟ ايش قال؟ حسام منو؟ سليمان ما تعرف تحب. المن مصور الفيديو ما ادري، لا كلماتك ويا الاغنيه، واصلا حتى حلقك ما طالع، حتى من تهشر مو يم الاغنيه اصلا. لعبة جديدة منك عدي. هاي من تجيب ريبر من باب الشرجي. عطيه عطيه. بس ما شاء الله، انت مقلده بكل شيء، انت بقصة شعره، هو مو زين اقرع، انت مزين اقرع، لا وحتى الدرع لابس درع مثله ريبر صيني. يا هاي شنو؟ القمر بالكاع، ما شاء الله. والله العظيم غايتك مو القمر، والله العظيم غايتك مو المشي، والله العظيم غايتك مو هذا كله. لعنك الله، خلاص خلاص. غايتك تطلعين ذني، والله العظيم غايتك تطلعين ذني ملابس وطالعه على مو شنو؟ شوفوني، شوف قمر طالع، اقدر اطلع لك وجهي هسه كان اقلد لك حركتك، بس طالعين ما عندنا مانع، بس دلب تيام بنت الفقر. اني ما احب البس اسود، بس على مود المضغوطين جيبه جيبه جيبه. اي جيبه جيبه، يعني من تجيب بنين الموسوي من باب الشرجي، جيبه جيبه وكم مصماخ، وينك وين ذن الشغلات؟ ومن المطيك التليفون اصلا؟ والله انا راح اتخبل، يعني الاهل وين؟ يعني مطين تليفونات ومدايحين جهالهم لكم، راح اتخبل. انا هد هد هد، relax. اعوذ بالله. الماني عن مصير. بعيدا عن الرقصة الزمردقية، بشرفك، ببختك، بناموسك، انت من تطلع بالشارع وهيك تصور وترقص قدام الناس ما تستحي؟ ما عندك خجل؟ وعز الجلالة فشلتونا. فشلتونا، صدق فشلتونا. الماني يروس الماني. زلمه زربه انت ام داك. اذا كملت هذا الفيديو وعجبك، بس اكتب لي بالتعليقات love you، على مود اعرف ان انت وصلت لنهاية الفيديو وعجبك، على مود استمر بهيك مقاطع. بس peace out، يا peace out، اقصد bye bye. Come along if you feel like a room without a roof.